السلام عليكم، تحيه لجميع المتتبعين اينما كانوا. المهم من خلال الفيديو ان شاء الله بغينا نهضروا على الموضوع ديال الانتخابات والموضوع بصفه عامه والموضوع ديال التصويت. اشنو الصوت يعني؟ وغنرجع لحد النقطه. بزاف الناس كيقول حكا خاصك لا ما صوتيش على الاقل تسجل الحضور ديالك في المكاتب، لانهم يقدروا يستغلوا هذيك البطاقه ديال الناخب ديالك او هذاك الصوت ديالك ويعطيو لشي جهه ما. هذا لا كان هذا الشيء كاين راه دليل قاطع على انه ما كاينش مصداقيه وما كاينش نزاهه وما كاينش شفافيه الانتخابات. نقطه اخرى، اشنو هي الغايه ديال هاد الناس من هاد الشيء؟ لانه كما هو معلوم انتخابات راه كلشي عارف، هذه حقيقه، راه مقاده مصيبه. صوت ما تصوتش، صوت ولا ما تصوتش. يعني هذوك الناس اللي كيقولوا هاد الهضره ديال انك تسجل الحضور ديالك في المكتب بحال عاونتيهم على الغايه ديالهم. شنو هي الغايه ديالهم؟ هما يبان لهم امام وسائل الاعلام انه كاين حد الاقبال على سميتو، يعني بلا غيكون هذاك التجمهور ولا هذوك الناس غيمشيو يدخلوا المكاتب ديال التصويت وكذا، يعني غتكون واحد التغطيه اعلاميه يقول ان المغاربه جاوا ولباو وصوتوا وكذا، ديك الساعه غتمهد لهم طريق فين يقادوا الضربه ديال بصح. هذه من جهه غنرجعوا للموضوع ديال الصوت. بالنسبه للمواطنين، يعني انا باللي كنوض كنتخب حد الانسان، كنصوت لحد الانسان، سواء عضو في جماعه او رئيس جماعه او سواء برلماني، يعني كنصوت عليه من اجلاش؟ من اجل باش يبلغ المعاناه ديالي، من اجل باش يبلغ المشاكل ديال المنطقه ديالي، من اجل باش يبلغ الصوت ديالي، من اجل باش يبلغ يعني كاع المعاناه اللي كنعاني منهم خصو يبلغهم. وهنا غنقولوا انه كاين حد الفئه، كاينين الناس نزهاء، كاينين الناس اللي فعلا في البرلمان وشفتوا هذا الشيء وبلغوا المعاناه ديال الجهات ديالهم وبلغوا المعاناه ديال الساكنه ديال الجهه ديالهم وهضروا على المشاكل ديال المناطق ديالهم. شي كاينين الناس والحمد لله. ولكن السؤال الاهم، الصوت ديالي واش مسموع؟ واش الصوت ديالي مؤثر؟ يعني انا بلي غنوض نحط ننتخب هذا البرلمان، يعني بلي كنوض انا ننتخب، يعني بحال عينت حد المحامي باش ينوب عليا، يعني باش يبلغ الصوت ديالي. ولكن انا الصوت ديالي واش مسموع؟ يعني من خلال هذاك الانسان، يعني سواء بلغ الصوت ديالي سواء ما بلغوش، واش الصوت ديالي مسموع؟ دابا في الاونه الاخيره باللي بانوا هاد الوسائل ديال التواصل الاجتماعي، يعني عرى الواقع ديال البلاد، وهذا الشيء راه كيحس في النفس. هذا الشيء راه ما باغينوش، راه ماشي حنا عاجبنا هذا الوضع اللي الكارثي اللي وصلت ليه البلاد، ولا هذه الازمه اللي غاديه فيها البلاد، ولا كذا، ولا حنا انفصاليين، ولا حنا ضد البلاد، ولا ديال لا، حنا ما كرهناش يكون عندنا بلادنا في مناص دول متقدمه، يكون عندنا بلادنا بخير ونكونوا عايشين بخير والامور تكون مزيانه ويكون عندنا حد تعليم في المستوى وتطبيب مجاني وكذا. يعني بلي غنرجعوا للقضيه ديال الصوت ديالي واش واصل ولا ما واصلش، يعني كيف قلت انه من خلال الوسائل ديال التواصل الاجتماعي، يعني المعاناه ديال الشعب كتنشر يوميا في وسائل التواصل الاجتماعي. يا الناس اللي كيعيشوا التهميش، يا الناس اللي ما عندهمش طرقات، يا الناس اللي كيعيشوا الفقر، كيعيشوا الهشاشه، يا في المستشفيات، يعني كنهضر على الصحه العموميه، يا في التمدرس، البطاله وقس على ذلك. يعني المعاناه يوميا كتسمعها، يعني يوميا المواطن المغربي كيرفع صوته وكيبلغ صوته، ولكن هو الصوت كيتسمع ولا ما يتسمعش. ولكن هنا مع الاسف الشديد لا حياه لمن تنادي. يعني مادام انا الصوت ديالي باللي كنوض نخرج مثلا في فيديو عبر وسائل التواصل الاجتماعي وكنبلغ المعاناه ديالي وكنشكي من الظلم والتظلم اللي كنتعرض ليه مثلا، وما كيستجبش ليا الدوله، يعني علاش غنصوت؟ يعني مادام هذاك رئيس الجامعه او هذاك البرلماني ما قادرش يوصل الصوت ديالي وما قادرش يوصل المعاناه ديالي، علاش غنصوت؟ ولا كان هذاك البرلماني قادر يوصل المعاناه ديالي وقادر يوصل المشاكل ديالي وما كيستجبوش ليه وما كيتلباش، علاش غنصوت؟ بزاف الناس كيبقاو ينتقدوا في الحكومه، حق الحكومه ما دارت والو، حق الحكومه اللي فاتت ما دارت والو. انا كنقولها وهذه قناعه ديالي، راه واخا يبقاو يتناوبوا هاد الحكومات الى يوم الدين حتى حاجه ما غتبدل، حتى حاجه ما تغير. حيت هاد الحكومات ديال باناشي اللي كنسميو حكومات باناشي، تلقى فيها مقاعد من هنا، مقاعد من هذا الحزب، مقاعد من هذا الحزب، مع الدم تجي لك التغيير. مخلطين الاغلبيه مع المعارضه وخاشين شي في شي، وهذا شاد من هنا وهذا شاد من هنا. وحتى ولو تكون الحكومه هي اللي شاده كل شيء، المناصب كلها مثلا سميتو، يعني حكومه ما عندهاش حد صلاحيات تامه، عند الصلاحيات ديالها محدوده. يعني ولو تجي حكومه باغا تخدم، ولو يطلع حد الحزب اللي باغي يخدم،
يعني ما غيخدمش. هذا هو واقع. علاش غنبقاو نكذبوا؟ علاش غنبقاو ننتقدوا في هذوك الناس؟ حق هذا ما دار والو، حق الاخر ما دار والو، حق اللي داز قبل من، راه ولو يبقاو يتناوبوا الى يوم الدين ما غيكونش تغيير. ما غيكونش تغيير، لان البلاد ما عرفوش شكون اللي حاكمها. معروف القرار الاول والاخر لمن كيرجع، وهذا الشيء راه صرحوا به رؤساء الحكومه وقالوا ان القرار ماشي بيديهم. يعني ما دام هاد الناس القرار ماشي بيديهم وما عندهم ما يعطيوك وما عندهم ما يديروا لك، علاش غنصوتوا حنا؟ علاش غنوض نبيع ضميري ونوض نبيع صوتي بجوج ريال على الاخوه الخاوي؟ انا كنهضر على الناس مثلا اللي غيبيعوا الاصوات ديالهم. تبقى عزيز، تخلي راسك غالي، ما تصوتش وهني الوقت. راه غيشكلوا حكومه، صوتي ولا ما صوتيش. وراه خير ديالي في القضيه ديال البلوكاج ديال الحكومه اللي كانت وقعت اللي خرج منها بن كيران، هذيك راه وضحات كل شيء. راه وضحات ان الدوله عندها القدره انها تسير راسها براسها بدون برلمان بدون حكومه. صوت ولا ما تصوتش. واش فهمتي الغايه ولا ما فهمتيش؟ دابا المهم الرساله ديالي لهاد الناس اللي كيروجوا لهاد سميتو هاد صحاب الحملات وحكا وحكا وحكا، انا كيبان ليا رايي الشخصي وقلت شحال من مره راه ما نصوتش وما غاديش نصوت ولو يكون المرشح الوليد ديالي، لانني انا ما كنامنش وما كنثيقش في هاد الناس، لانهم ما عمرهم ما غيجيونا بالتغيير، ما عمرهم ما غيديروا لنا التغيير. يعني نفس المعاناه اللي كيعيشها الشعب هذا العام يعيشها العام الاخر في هذه الحقبه الاخرى. هذه الولايه الاخرى شي حاجه ما غتغير. هذوك الناس اللي كيطلعوا كيدبروا على راسهم، كيقلبوا على المناصب، كيديروا علاقات، كيديروا باك صاحبي باش واش هو اللي غيطلع تما، واش غيبقى يفكر فيك انت؟ واش هذا اللي طلع للبرلمان شفر الحلوى واش هذا غتبان ليه ميزانيه ولا غتبان ليه صفقه غيسقلها؟ واش هذا طابع في التبصيل ديال الحلوى ما يساويش 200 و 300 درهم عاد غيسقل ميزانيه ولا غيسقل الصفقه اللي فيها اموال صحيحه؟ راه خاصو يطلع تما يعرف ناس اخرين، يدير باك صاحبي. واش غيدير بك انت؟ ترجع عاد تقول لي حق الوالد عندي صوت عليك ولا ما صوتش عليك؟ باش غتستافد منه؟ وراه بلاد الزبونيه والمحسوبيه، راه خاصو حتى هو يدير ناس، يدير علاقات، يعرف مع من. راه هذا هو اللي كاين. راه اللي طلع تما راه كيفكر في راسو، راه ما كيفكرش في المواطنين. راه ما غينوضش حقا لا ما استجبوش ليه غينوض يدير استقاله ولا غينوض يغوت ولا شي حاجه. ما استجبوش ليه كيقرني يدويش والغالب الله ما علياش. المهم كان هذا موضوع خفيف ظريف بخصوص القضيه ديال التصويت. انا كنتمنى، المهم هذه وجهه نظري، كنقول الناس لا داعي للتصويت، بلا ما تمحر راسك، سير دخل سوق راسك، سد عليك في دارك تيدير الله تعالى الشتاوي لهاد ويدير شي مخرج لهاد البلاد. لاننا حنا بصريح العباره كنعيشوا ازمه، ما نقولش ازمه اقتصاديه ولا ازمه ماليه ولا ازمه سياسيه ولا كذا، كنعيشوا ازمه اخلاق اولا. يعني ناس كيبيعوا الضمير ديالهم، يا هذاك المصوت يا هذاك المنتخب. ما عندناش ضمير، عندنا ازمه اخلاق مع الاسف الشديد اللي كنعيشوها. ولا يغير الله ما بقوم حتى يغيروا ما بانفسهم وكيفما تكونوا يولى عليكم. راه التغيير خصو يبدا من جذري، خصو يبدا من التحت، خصها تكون عندنا ثقافه. بعد لا بغيت نوصل صوتي نعرف كيفاش نوصله. واحد البرلماني او رئيس الجماعه ما غيوصل صوتي، وصلوا بطريقه ما، وصلوا بطريقه المقاطعه، قولوا نيشان، بين انك حضاري، بين انك فاهم. او كل شيء كيتكرر عليك يوميا سنويا وما بغيش يفهم، بنادم ما بغاش يعيق، ما بغاش يفيق. بركه من السكات وبركه من الخوف وبركه من كذا. ندافع على حقك، وكان الحق المشروع، حقي مشروع انه ندافع عليه، ما نسكتش عليه وكما بغات تكون النتيجه. المهم كان هذا هو الموضوع، الكلام ديالي في هذا الموضوع. مع تحيه للجميع والسلام عليكم.